صباح الخير، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. وصفتنا النهارده هي الكيكه. من اكتر الوصفات اللي عليها جدال، الكيكه تطلع مني معجنه، الكيكه بتطلع مني غامقه، الكيكه ما بتطلعش هشه، بالرغم ان هي بسيطه وسهله جدا ومكوناتها متوفره في كل بيت. عشان كده النهارده هنعملها في الفيديو بكل التفاصيل، هنعرف كل اسرارها، ازاي تطلع معاكي هشه وفاتحه وجميله كده وطريه وبتدوب في البق وجميله جدا. كل ده ان شاء الله هتعرفيه في الفيديو بالتفاصيل. وعايزه اقول لكم ان دي انجح وصفه ممكن تجربوها، الكيكه بتطلع فيها هشه، هقول لكم اسرارها، ازاي الكيكه ما تعجنش معانا، ما تهبطش معانا، تبقى لونها فاتح. ده كله ان شاء الله هتشوفوه في الفيديو. والكيكه دي ما شاء الله عليها باتنين بيضه بس، وطلعت معانا هشه ومرتفعه. لو عجبكم الفيديو كملوا الفيديو للاخر، ولو مش مشتركه في القناه اشتركي وفعلي الجرس. اول حاجه كده مبدئيا في المقادير، محتاجه كوبايه من الحليب، وأحط عليها معلقة كبيرة من الخل وأقلبها كويس جدًا مع الحليب أو اللبن وأركنها على جنب. بعد كده هاحضّر المكونات الجافة بتاعتي، هاحط كوبايتين من الدقيق، معلقتين كبار من النشا، ورشة ملح، وهاحط كمان معلقة كبيرة من الbaking powder. دي كده كل المكونات الجافة، أقلبها كويس جدًا مع بعض، ويُفضّل طبعًا إن أنتِ تنخليها. نتأكد بس إن المكونات الجافة اتوزعت كلها مع بعض، بعد كده باركنها وبابدأ أحضّر في المكونات السايلة اللي هتتحط في الخلاط. هاحط كوباية كبيرة من السكر، وهاحط 2 بيضة، كل المكونات تكون بدرجة حرارة الغرفة، وكمان تكون بنفس الكوباية اللي أنا قِست بيها، يعني اللي وزنت بيها الدقيق هي اللي وزنت بيها السكر، هي اللي وزنت بيها باقي المكونات كلها. هاحط كمان نُص معلقة صغيرة من الفانيليا السايلة أو البودر، وأبدأ إن أنا أضربهم كويس جدًا في الخلاط مع بعض لحد لمّا الخليط يبقى فاتح معايا، السكر داب. وبعد كده بابدأ إن أنا أنزل بنُص كوباية من الزيت، الزيت هنا ضروري يكون فاتح ما يكونش يعني زيت التومين، يكون نوع نضيف. بعد كده باضربهم برضه كويس جدًا في الخلاط، وبارجع أحط اللبن اللي إحنا حاطين عليه الخل في البداية، وباضربهم برضه كويس جدًا، جدًا. دي كده كل المكونات خلصت. باحضّر بقى الصينية بتاعتي، بابطّنها بشوية من الزيت وعليها رشّة من الدقيق. وطبعًا أنا مشغّلة الفرن من أول ما بدأت على درجة حرارة 180 عشان الفرن تسخن معانا كويس جدًا. كده خليط السوايل جاهز، وخليط المواد الجافة جاهز معانا. هابدأ أحطهم مع بعض وأدوبهم أقلبهم كويس جدًا مع بعض، بحيث إن يبقى القوام اللي أنتم هتشوفوه دلوقتي. ولا عايزة القوام بتاع الكيكة سميك أوي فتطلع معانا معجنة ومش هشة، ولا عايزاها خفيف أوي اللي هي أول ما تطلع من الفرن تهبط معانا. لأ، القوام الوسط اللي أنتم شايفينه ده، المقادير مضبوطة جدًا. شايفين الخليط أصلًا وهو في البولة قبل ما يدخل أصلًا الفرن، فاتح مش مصفر، ولا يعني لونه غامق أو كده. ليه؟ لإن كل المكونات اللي مستخدمينها مضبوطة بدرجة حرارة الغرفة. ضروري جدًا تستخدموا نوع baking powder كويس جدًا، لإني برضه من الحاجات اللي بتأثّر في لون الكيكة بعد كده. والسُكّر بتاعنا يكون سُكّر فاتح مش غامق. شايفين بقى قوامها وهي بتنزل في البولة تحفة جدًا. أنا حطيتها هنا في صينية مقاس 24، تنفع معاكِ في 26 أو 22 لو عايزاها مرتفعة أوي. بابدأ إن أنا قبل ما أدخّلها الفرن بخِلّة كده أو بسكينة باخرّج بس الفراغات كده، بامشي عليها حوالين داير، وبادخّلها الفرن على درجة حرارة 180 اللي مشغّلينه من قبل كده، علشان يكون معانا سُخن كويس جدًا. بتاخد حوالي 35 دقيقة مش أكتر من كده. ما افتحش عليها قبل 30 دقيقة. خطوة مهمة جدًا، ما افتحش على الكيكة قبل مرور 30 دقيقة من الوقت. يعني بعد 35 دقيقة ابدئي افتحي شوفي الكيكة أخبارها إيه معاكِ. وطبعًا يعني لو الفرن بتاعِك حامي أوي في نُص الوقت، يبقى يُفضّل إن أنتِ تهدّي النار شوية، ده بعد نُص الوقت بتاعِك. هي خدت منّي 35 دقيقة وطلعت معايا بالشكل والجمال ده. ما احتجتش إن أنا أولّع الشواية ولا أي حاجة، هو الفرن بس بيتولّع من تحت. بتطلع معايا بالشكل ده، بس بقى تبرد وتهدى براحتها كده. وده شكلها بعد ما خلصت. شايفين قطعتها معاكم طرية وهشة. عايزة أقول لكم أصلًا إن هي كانت لسه كمان لسه ما بردتش. فبتبقى تحفة وريحتها خطيرة جدًا، جدًا. وزي ما أنتم شايفين مرتفعة، ولونها فاتح زي ما إحنا عايزين. فأنتِ امشي على كل الخطوات اللي أنا قُلتها والتريكات، وإن شاء الله تطلع معاكِ أحلى كيكة، وبتبقى تحفة جدًا، جدًا، جدًا. أهم حاجة إن أنتِ تستخدمي المكونات بالمقادير اللي أنا قُلتها بالضبط. المكونات تكون بدرجة حرارة الغرفة. تستخدمي الزيت يكون نوعيته كويسة وما يكونش غامق. السكر برضه يكون نوعيته كويسة، مش سكر التموين، يكون سكر فاتح معايا.
وكمان البيض يكون بدرجة حرارة الغرفة، وضروري جدًا البيكنج باودر يكون نوعية كويسة، لإن أغلب المشكلات اللي بيبقوا الناس اللي بتشتكي إن الكيك بتاعنا بيطلع غامق، بيكون بسبب البيكنج باودر. فاستخدمي نوع كده مميز وحلو وهيطلع معاكِ زي الفل. شايفين بقى شكلها وهي بتتقطع طرية إزاي وهشة جدًا، جدًا، جدًا يا جماعة، هتعجبكم إن شاء الله. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب، واشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. باي باي.